بيوصلني كنان. بدي احكي مع كنان، بدي اشوف ليش صاير هيك جبان على الاخر وخويف. يلا سلوى. شكرا كثير، صدقني انها بتغار لدرجة ما بتخليني اتنفس. يلا اطلع. اطلعوا لبرا. تعالي تعالي عمي، الله يخليك. ليك أنا لا حبيتك ولا حبيت أبوك، بس هي شغلة تانية. يا حرام، لا تفكرني عم بعمل هيك مشان أبوك. لك بدي غطك بالمي وقتلك وخلص عليك. عم بللك حتى ما تشوف سلوى آثار عليك. عمي، شو بيصير إذا كشفتك؟ إذا كشفتك رح تزعل ورح تبكي وتنهار. إذا أنا ما فيني زعلها لسلوى، لك أنت مين لتزعلها؟ عمي بترجاك. يا بنات، انتو اشهدوا، إذا بيقرب هذا السافل على وحدة رح اقتلها وقتل هذا السافل معه واحرقهم. تذكروا هالحكي منيح، وبتخبروا كل البنات يلي بتعرفوهم. روحوا من هون. عمران المعلم جوا؟ هلا هو جوا، بس عقله مو معه ابدا. ميماتي اسمح لي. ما بسمح معلم. اسمح لي يا ميماتي. معلم، وانا عم ادفن علي ميماتي قلت يلي بيحب الله يرد التراب علي. انت ما رديت التراب وسحبتني وطلعتني من القبر. وقتها غلطت يا ميماتي، كان لازم طالعك وانزل محلك. معلم، انت ابنك عايش، عم تحكي هيك وابنك بين ايدين هذا عديم الشرف. بالاول مننقذ ابنك وبعدين منقرر مين بينزل على القبر. هلا مو وقتها. ميماتي حاسس بتقل كبير. طبعا تقيلة، مر كل هالوقت ولا هلا بعدها تقيلة. سحبت سلاحي وحطيت براس كل الناس وعوزتهم. تحط المسدس براسي، بتفوت بأنفي ريحة علي ميماتي بيقول لي لا تعملها. معلم، انت بالاول انقذ ابنك وخلي ريحته تدخل انفك، بعدها يا معلم لا رح يكون في موت ولا فراق. أنا سبق وقلت عزت ما بيبيع شعره باسطنبول، شو مالك خبر؟ معلم هي بضاعة قديمة ما عاد اشترينا منه. يلا مد ايدك. بترجاك لا تعملها، عندي عيلة واولاد معلم. نحن ما عنا. مدها معلم. أنا بقول كلمة واضحة وأنت بتفكر إنه فيك تتشاطر وتكسر كلمتي وتعمل حالك مو دريان بشي، ما هيك؟ عابد مشان الله لا، ليش لا تكبرها كل هالقد معلم؟ الناس كلها رح تشوف. لا معلم، يلي بيشتري بضاعة عزت ويلي بيبيعها وبيوزعها وبينقلها وبياكل منها رح تكون آخرته وسخة. معلم بترجاك، داخل على الله وعليك معلم. لا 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 لا. لا بموتة ابنه كنان. بعات ليشار آغا، مكاني معروف يجي. لا هيك أنا أجيت. دكتور. بلا شرف اجوا على المستشفى. شو انتو ما فيكن احساس؟ اسكت، شو انتو ما بتفهموا بالاصول؟ بس معلمكم بيتعاطى معي، مو كلابه. بعدوا بعدوا، وقف انت وياه، وقفوا. بعد هيك خولا، بعد بعد بعدوا. ما بدي اشوف حدا منكم هون. يلا انقلعوا لبرا، عم قلكم روحوا من هون، انقلعوا. زازا وينه؟ اولاك هون. بخنقك، وينه؟ تعال هون. ميماتي، قوم على حيلك. كله بسببك، انت اللي لعبت بعقل سلوى. قوم على حيلك. من اول شيء انت عرضت زواجنا لانه من الاول عينك عليها. قوم وقف واحكي كلمتك بوشي مثل الرجال. مو قلت بسببي؟ انا لعبت بعقل سلوى. قوم واضربني الي. افتح الباب، عم لك افتح الباب بقى. شفت كيف؟ خلينا نشوف شلون بتضرب البنات وشلون بتضرب الرجال. تعال. بماتي، بماتي لا تعملها. تعال شوف. بماتي لا تعملها. بماتي وقف. رح ورجيك، رح ورجيك يا واطي. بسببي ما؟ بسببي ها؟ خلص بقى ميماتي، بعد عنه. تريك، تركني، تريك. بسببي ها؟ بدي كسر له راسه. بابا، بابا كان راح يقتلني. بكفي، خجلتني، بكفي. اسمع، إذا كنان بغير كنيته بشي يوم، وقتها بتعمل معه اللي بدك إياه. محيت كنيات كتير، ما بتفرق إذا نقصت واحدة أو زادت. ولك أنا بعشقك، بعشقك. هاي مرة تانية بلشت تخبصي بالحكي معي. بدك تخلي سيرتنا علكة بتم الناس؟ ما بيهمني شو بيقولوا الناس. انت شو بتقول؟ قول شغلتك هوس صغار، شغلته مؤقتة صارت من كتر الدلال. انت فكر شلون ما بدك، بس انا بعرف بشو حاسة. انت دائما بعقلي وجوات قلبي، بتوجع بكل دقيقة ما بشوفك فيها. لما بتكبري بتنسي. انت لساتك طفلة، شو حب وعشق؟ سلوى، لك أنا ما بقدر أعيش بلاك، فهمني بقى. شو عم تعملي؟ سلوى، سلوى تعي لهون، لا تجني. بدي تحكي لي الحقيقة، أنت بتحبني ولا ما بتحبني؟ سلوى، حاجتك جنان. وقفي! لا تقرب مني. أنت واقفة بمحل خطير، هلا بتوقعي. تعي لهون. قلت لك لا تقرب. سلوى، لا تجني، يلا. لا تقرب مني، برمي حالي. لا تجني، عم قلك يلا. سلوى، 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 سلوى. سلوى، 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 رح تغرقي. خلاص مضت على خير. شايفك مزعوجة، حتى ما تنزعجي من الزحمة كمان. انت خجلان مني شي؟ يا الله شو هالحكي هاد؟ انت معدتك حساسة، ما فيكي تاكلي بأي محل. الأكل مو مهم، بهمني كون معك، بعد عن جو المستشفى وشم شوية هوا. هون. وفي بياع كفتة، شو رأيك ناكل عنده؟ هدول بيعملوها حد كتير لدرجة ما بتحسني تاكليها. ميماتي بلا لف ودوران، قول إنه ما بدك بين معك، ولوين ما بدك منروح. لا تطولي لسانك علي لأني بكسر لك عظامك سلوى. ماشي، لكن وقف لي عند بياع الكفتة. إذا بتحب بعد ما تصير فوق 40 هيك رح بتساوي فيك المرأة. نجدة، الخال زازا معصب كتير ويمكن موتركم زيادة، لهيك لازم تنزل ضغطك منيح. نحن أخذنا بعين الاعتبار نصارع كفار الزبل. هلا أنت عن أي ضغط وسكري عم تحكي؟ ها؟ تفضلي عدي هون لنشوف. اجى المعلم ميماتي ولا اتاني هيك سمعوني؟ شكرا كثير، جبتني على محل كثير حلو. ما سألتيني كمان. ما فهمت. منشان الكفتة حدة وبالبصل. شوف الزلمة طبق وحدة صغيرة وجايبها لبياع كفتة، ما انه سخيان يدفع زيادة وياخذها على مطعم عادي. معك حق، اكيد كحتي. نجمي عود وكل اكلك. ميماتي ما عاد جاي على بالي، اصلا ما كنت رح اكل. انت سبقيني على السيارة وانا بغسل ايدي وبجي. ما رح تعمل شي ما هيك؟ ولا يهمك سلوى، رح سلم على الشباب واجي. معلم ميماتي انت روح مع الست سلوى ونحن بنحل المشكلة. شو عم بصير اخي؟ قل لي شو مشكلتكم؟ نجمي بعده هيك، بدي ما خليه يقدر يحكي حكي طالع نازل، ولا عاد يقدر يحكي بحياته. معلم، ست سلوى استنت كتير، لا تعذب حالك بالحساب، نحن بنحله. نجمي، مين ما حكى بالوسط بتقله يلي بيجيب اسم ميماتي باش وسلوى الشاكر على لسانه كيف ما كان رح بيقطع له لسانه، وهيك ما بيقدر يحكي بحياته. بدي تنزلوا لتحت وتسلخوه قتلة مرتبة لهالوقح ميماتي، سكروه من باب مين أكل الخبز. يلا يلا شباب. معلم اجوا. اختفي قبل ما تنكسر هي العصاية على راسك. ميماتي باش، في إلك عنا سلام خاص. مثل ما فتوا اطلعوا يا ولد، بلا ما فيش خلقي فيكن. لا خوفتني كتير. وهذا كمان ما بيخاف كتير. معلم، يمكن صرنا زمان ما شمرنا عن زنودنا، لهيك الكلاب والواوية فكروا حالهم صاروا بني آدمين. نحن قلنا لحالنا بركي بيفهموا بدون ما نشمر عن زنودنا، بس الهيئة ما مشي الحال. انت من مين كنت جايب لي السلام؟ من المعلم نهاد. هذا شو اللي عم بيقولوا؟ بحكي لك معلم، ابن امبارح تبعنا كبر ومشي مع منفخة هدول وقرر يصير شاكر الجديد. يمكن يا بيباتي دللت هالولد كتير. معك حق معلم. واوي. كلب. الو؟ ها؟ شو خير معلم؟ اتصلوا الامريكان فينا، طالبين يقابلوني. معلم وانت دللت هدول كتير. شو هاد ميماتي باش؟ عندك اي مشكلة؟ لا. شو بدها تكون مشكلتي معك؟ شو عرفني؟ لما حكينا هلا بقصة الذبح شفتك نطيت على حيلك. انتو لا تذبحوا، انا بذبح. سلامتك يا خالي، سلامتك. فلت انت وياه، فلتوا فلتوا. نحن ما اتفقنا هيك. يلي عملته غلط. عملته وخلاص. المفروض انا كنت اقطع له بلعومه. بس للأسف عطينا كلمة.